ده لو اي حد جه جنبه بيقعد يفكر ازاي ينتقم منه. ده برج مش بيسامح خالص. انا ازاي اقدر ارتبط بواحد برج العقرب؟ I'm sorry، انا مش هقدر اكمل في العلاقة دي. 70 مليون امريكي بيقرا ابراجهم كل يوم. زياده عدد زيارات صفحات لابراج بالنسبه 150% في مجله ذا كات من 2016 ل 2017. وفي عالمنا العربي زياده عدد مقدمين البرامج الفلكيه، وفي نفس ذات الوقت زياده عدد المشاهدات والمتابعين بالملايين. جوازات كتير بتبوظ علشان البرجين مش متوافقين مع بعض، وعلاقات مش بتبتدي من الاساس علشان مميزات وعيوب كل برج. طب ايه هي الابراج؟ وجات منين؟ وايه الفرق بين علم الفلك وعلم التنجيم؟ انا المهندس عمرو يحيى، وتعالوا نعرف اصل الحكايه ونركن ونشرب فنجان قهوه، واعملوا لايك سبسكرايب وشير عشان المعلومه توصل لكل الناس. اشوفكم بعد الفاصل. وعلشان نعرف اصل الحكايه لازم نرجع بالزمن حبتين ثلاثه زي ما عودتكم دايما. هنرجع للفتره من 30,000 ل 10,000 قبل الميلاد، لما ما كانش فيه خرائط للارض وكان المعتمد الخرائط النجميه، وده اول نظام GPS عالمي عرفته البشريه، وكان عباره عن تتبع الكواكب السبعه. وبعد كده علماء الاثار اكتشفوا لوحات موجوده في كهوف مرسوم عليها مراحل القمر. وفي 6000 قبل الميلاد بدأ السومريون في بلاد ما بين النهرين بملاحظه تحركات الكواكب والنجوم. ومن 2400 ل 331 قبل الميلاد كمل البابليون اللي كانوا بيعملوا السامريون، واخترعوا عجله البروج اللي بنستخدمها حاليا في منازل الكواكب علشان نحدد انت برج ايه. وده اول نظام فلكي من 700 قبل الميلاد. وكانت اول عجله بروج لعامه الناس كانت في 409 قبل الميلاد. ومن 331 قبل الميلاد للقرن الخامس بعد الميلاد غزا الاسكندر الاكبر مدينه بابل، وبدا الاغريق يعملوا تقدم ملحوظ في علم التنجيم والطب والهندسه والرياضيات والفلسفه. وفي 332 قبل الميلاد احتل الاسكندر الاكبر مصر واسس مدينه الاسكندريه في القرنين الثاني والثالث قبل الميلاد. وابتكر علماء التنجيم وقتها الابراج من خلال دمج التنجيم البابلي مع التقاليد المصريه للبروج، بحيث دمجوا عجله البروج البابليه واضافوا عليها المفهوم المصري لتقسيمها 36 قسم، كل قسم 10 درجات. ومن هنا طلع مصطلح العشريه الاولى والعشريه الثانيه والعشريه الثالثه لكل برج. وفي 140 بعد الميلاد طلعت الاسماء الحديثه للابراج زي برج العقرب وبرج الحوت. واول من اسس تقنيات علم التنجيم بطليموس في كتاب تاتريبولس. وفي القرن الخامس الميلادي سقطت الامبراطوريه الرومانيه ويختفي علم التنجيم الغربي اللي كان مستمر 500 سنه، وبداوا العرب بدراسه علم التنجيم اليوناني وتطويره. وفي العصور الوسطى يزدهر علم التنجيم من جديد، وكان جزء لا يتجزأ من ثقافه الناس وقتها. حتى الاطباء وعلماء الفلك وعلماء الرياضيات كانوا بيستخدموه، والتقدم اللي كان بيحصل في الرياضيات كان بيساعد المنجمين على تطوير المخططات بشكل دقيق ومعقد عن الاول. حتى الجامعات العريقه زي جامعه كامبريدج ما قدرتش تستغنى عنه، وخصصت 50 ل 1225 كرسي لطلبه علم التنجيم. وبدا اساتذه الرياضيات يطوروا في علم التنجيم زي الاستاذ بلاسيدوس اللي عمل نظام منزل لكل كوكب، وقسم كل كوكب من 68 ل 1603 قسم، وكان معتمد على نظريه ان الارض مركز الكون وجميع الكواكب بتلف حوالين الارض. وبعدين ابتدى الايمان علم التنجيم بيقل لما ظهر الاسلام وابتدت الكنيسه تاخد السلطه. حتى جاليليو نفسه اتهم بالجنون وتنكر من العلم ده علشان ينقذ حياته. وفي القرنين ال17 وال18 وده كان يسمى عصر العقل طلعت حركات اصلاحيه مسيحيه ومسلمه، وكانت مهمتها الاساسيه توعيه الناس، وسموا الفتره من 1650 ل 1780 بعصر التنوير. مع التركيز على التحليل العقلي بدات الناس تميز الخرافات اللي في المجال ده، وبداوا من الصالونات والمقاهي، وكانت الناس بتستخدمه كنوع من انواع الترفيه، وابتدوا المنجمين يشتغلوا تحت اسم مستعار. وفي القرن ال19 رجع الاهتمام بروحانيات تاني، وبدأ علماء النفس استخدامه لترويج تحليلاتهم عن كل شخصية.
وفي القرن العشرين والواحد بدأت الصحف والمجلات بنشر أعمدة للأبراج، والعمود بقى صفحة والصفحة بقت مجلة، على أساس إنهم يبدأوا يتنبؤوا لل 12 برج، وال 12 برج بيشملوا جميع سكان العالم. وبعدين ظهرت برامج الكمبيوتر اللي بتسهل الحسابات وبتسهل التواصل مع الناس، زي الحاجات اللي كانت بتظهر على الفيسبوك. طب يعني إيه أبراج؟ وإيه الفرق بين علم التنجيم وعلم الفلك؟ وهل الناس اللي بتشوفهم في البرامج الأيام دي علماء فلك ولا منجمين؟ ولو أنا برج العقرب، هل فعلا أنا برج العقرب ولا حصل تغيير؟ أسئلة كتير محتاجة إجابات، بس ناخد شوية قهوة الأول علشان نكمل أصل الحكاية. وعلشان نكمل أصل الحكاية لازم نعرف الأول يعني إيه علم. العلم باختصار هو مجموعة من المعارف بتستند علاقات معينة موضوعية وممكن نتحقق منها بالتجارب المتكررة. طيب في كم نوع من العلوم؟ عندنا 5 أنواع من العلوم. 1 علوم الرياضيات، 2 علوم الفيزياء وده بيشمل علم الفيزياء والكيمياء والفلك، 3 علوم الأرض وده بيشمل علم الجيولوجيا وعلم الحفريات، 4 علوم الحياة وده علم الأحياء أو الوراثة، 5 علوم اجتماعية زي الأنثروبولوجيا وعلم النفس والدراسات المجتمعية وحاجات تانية كتير. وكل العلوم دي ليها منهجية علمية وبيتقدموا بالتدريج عن طريق التجارب أو الأخطاء أو النظريات أو التشكيك في النظريات لغاية ما الشك ما ينتهي بإثباتات. طب علم الفلك عبارة عن إيه؟ علم الفلك باختصار بيدرس المواقف النسبية والحركات والتركيب وتطور النجوم والمذنبات والنظام الشمسي والمجرات والإشعاعات اللي بتطلع من النجوم والكواكب، وساعات بنطلق عليه علم الفلك للمواقع، وده بيكون فيه الحركة النسبية وديناميكيات المجرة. وظهرت حاجة اسمها الميكانيكا السماوية اللي بتقيس تحركات النجوم في المدارات بتاعتها. وبعدين ظهرت الفيزياء الفلكية اللي بتدرس تركيب النجوم والكواكب من خلال أشعة جاما وإكس تصوير الفوتوغرافي. وفي القرن ال 19 ظهر حاجة اسمها الفلك الراديوي وعلم الفلك الفضائي. طب يعني ايه علم تنجيم؟ علم التنجيم باختصار هو تحديد الصفات الشخصية والتنبؤ بمصير الإنسان ودراسة تأثير النجوم على الإنسان وتحديد أماكن الكواكب اللي بتأثر على كل برج. طب لما حد يسألك أنت برجك إيه؟ ده معناه إيه؟ برجك باختصار شديد هو ساعة ولادتك، علشان يعرف مصيرك في الحياة معتمد على تأثير النجوم والكواكب عليك. طب إيه هي العوامل الرئيسية في مجال التنجيم؟ 1 علامات الأبراج، وهي باختصار شديد تقسيم النجوم اللي موجود في السماء لأشكال خيالية بشرية أو حيوانية زي برج الميزان، زي الحوت، زي العقرب. 2 المنازل، وهي عبارة عن 12 قسم من حياة الفرد، زي المنزل الأول الشخصية، المنزل الثاني المال. وبعدين بتتحرك الكواكب في منازل كل برج، زي مثلا بيتقال في برامج الأبراج إن المريخ طلع من برج الميزان راح لبرج العقرب، فبرج العقرب لازم يخلي باله من فلوسه لأنه بيمر بأزمة مادية علشان المريخ بيدي طاقة سلبية. وحاجات زي دي كتير. 3 صفات كل برج، ودي صفات متاخده من الشكل او معنى كل برج، زي برج العقرب انتقامي علشان لدغته والقبر، والميزان بيحب العدل، والاسد مغرور علشان ملك الغابه. طب المجتمع العلمي رايه ايه في الكلام ده؟ في عالم علم نفس اسمه برترام فورير عمل تجربه اجتماعيه علشان يختبر كلام الابراج ده حقيقي ولا لا، وهسيب لكم الرابط في الديسكريبشن تحت. المهم فورير جاب مجموعه من الطلاب ابراجهم مش واحده وقال لهم حد كل واحد فيكم تحليل شخصيته وعايزكم تقيموا تحليلي من 0 ل5، وعمل كام تركايه صغيره. التركايه الاولى خلى التحليل الشخصيه اللي اخده كل واحد فيهم نفس التحليل بدون اي اختلاف. التركايه الثانيه كتب في التحليل انت محتاج ناس في حياتك تحبك ويعجبوا بيك، واحيانا بيكون عندك شكوك في القرارات بتاخدها، ولقيت ان مش من الصح انك تكون صريح مع الناس، وحاجات زي دي كتير. المهم بعد ما خلصت التجربة شاف النتيجة ولقى 85% من الطلبة قالوا ان التحليل النفسي دقيق لشخصيتهم، ومتوسط تقييم التحليل 4.26 من 5 صح. وده بالظبط اللي بيتقال في برامج الابراج، كلام عام وشامل وممكن تفسيره بكذا طريقة. وبعد فورير ما اعلن نتيجة التجربة طلع وقال علم التنجيم علم زائف ملوش اي اساس من الصحة. طب ايه الفرق بين الاشخاص اللي بيتكلموا في المجال ده زمان ودلوقتي؟ بعد انتشار الاسلام بقى صعب في وطننا العربي نقول ان المنجم الفلاني قال، لان حكم التنجيم سواء صدقته او ما صدقتوش معروف، لكن سهل تقول عالم الفلك قال. طب ايه حوار ان ممكن تبقى برج تاني غير برجك؟
بيعتمد خبراء الابراج على عجله الابراج، ودي ببساطه شديده خط وهمي بين الارض والشمس، والمفروض ان الشمس تتحرك حوالين الارض. فلما الشمس بتكون في مجموعه من النجوم اللي مرسوم على شكل عقرب وانت اتولدت في الوقت ده، يبقى هو ده برجك، وبالتالي كل صفات شخصيتك بتنتمي لبرج العقرب بمميزاتك وعيوبك. وده منافي للي بيحصل على الحقيقه، لان الارض هي اللي بتلف حوالين الشمس، وحتى انهم صححوا المفهوم ده سنه 1930، بس برضه ما زالت المشكله قائمه، علشان الارض بتلف حوالين محورها الاول علشان الليل والنهار يجوا، وبتلف حوالين الشمس علشان الفصول الاربعه يجوا. طب ده دخله ايه بالابراج؟ لما تاسست عجله الابراج افترضوا ان الارض بتلف حوالين الشمس وبترجع لنفس النقطه بعد اكتمال سنه كامله، وده منافي للواقع، علشان الارض مش دائريه بالظبط، هي منبعجه شويه بسبب الجاذبيه، فبالتالي محور دورانها مختلف. فلما نيجي نشوف الارض وهي بتلف حوالين الشمس هنلاقي بعد اكتمال سنه كامله ان الارض ما بترجعش لنفس نقطه البدايه، لان محور دوران الارض بيلف حوالين محور دوران الشمس. وده معناه ان الخط الوهمي اللي مرسوم هيقف في برج غير البرج اللي بيقولوا عليه برجك. ومعلومه كده على الماشي، ده سبب من اسباب ارتفاع درجات الحراره في الارض، لانها كل سنه بتقرب من الشمس في وقت معين. ربنا خلقنا احرار، عايزين نبقى انتقاميين هنبقى، عايزين يبقى عندنا طموح هنشتغل ويبقى عندنا طموح. كلها صفات مكتسبه ومش محصوره على ابراج معينه، وعلم الغيب لا يعلمه الا الله. اتشرفت بمعرفتكم، ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وشير للقناه، ولو بتتفرجوا من على الفيسبوك لايك وشير للصفحه عشان المعلومه توصل لكل الناس. وما تنسوش تبصوا بص على المصادر، ويا ترى هعمل السيشن الجاي عن ايه؟ سلام عليكم.